أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله وصي رسول الله وخليفته بالعباس. أشهد أن أمير المؤمنين هو إمام المتقين علي حجر الله إلى الخلق. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. أكبر. أكبر.